القصة ديالي بدات واحد النهار، كنت خارجه من الباب تاع دارنا ودرت دعاء ما يشوفني حتى شي واحد في الزنقة. هذاك النهار كان نهار ديال التخميله الكبيرة والشغل الصعيب وداك الشقة ديال من دار لدار بحال الا غدا العيد. المهم سالينا كلشي وتقاتلنا ودرنا المفاوضات والحرب الاهلية، شكون اللي غادي يخرج الزبل حاشاكم. لا واه انت خرجيه، لا واه هذيك خرجت نهار الجمعة، لا واه هذيك هي اللي حكوت الستادر، هذيك اللي طلعت الزربيه، انا ما قديت، انا فيا ال sciatique، انا بالموت، ويك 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 في ديك الدار ديالنا. صافي انا كالعادة حيت ما عندي شخصية ما عندي راي، انا اللي تصح فيا نخرج الزبل، مع العلم انه كانت اختي صغر مني وكان خويا الذكر. خويا هو ملك الغابة، ما يتحرك ما يتململ ما يدير حتى شغل، ما يقيس الماء بحال كلينيكس، جالس مغط هكاك تشوفيه بحال ديك الفقمه اللي كتكون حدا البحر وحنا قدامو نتشاطحوا السدادر. ايوا هزيت داكشي بغيت ندير chargement وحده، نمشي مشيه وحده ونلوح الزبل بلا ما نبقى غادية جاية راجعه ماشية. وهزيت داكشي اللي بقى والكراطن والقراعي مبجوغين والبواطات اللي ما عندهمش الغلاقات والقراعي ديال ال confiture اللي ما عندهمش الغلاقات والمياكي ديال الزبل، غير في المياكي العاديين ماشي المياكي الزرقين. انا لابسه واحد البيجامه ديال التشقه كل بلاصة من جيه، السروال مدادي والفوق ما عرفت الله اعلم اش هذاك اللون. الفوق ديال هذيك البيجامه كنت كنلبسو كنلبسو كنلبسو، كتلبسو امي وكتلبسو اختي ويلبسو خويا ويمسحوا به الطبلة ويهزو به ويحطوا به ويتصبن وينشف ويتحرد ويتصبن ويتدبغ. ما بقيت عارفه اش من لون فيه، ما هو زراق ما هو gris ما هو كحل ما هو ليموني ما هو باهت. اللي جاي يلبس هذاك الفوقي ديال البيجامه، اللي بغى يدير الحنة، اللي بغى يشعل الفاخر، اللي بغى يدير شي حاجة كيلبس هذيك القطعة الفوقانيه الاثرية. امتى تشرات منين جات الله اعلم، عايشه معنا في الدار بحال شي فرد من العائلة. صافي وكانت غير نصكم بحال التيشيرت. انا.